متابعينا الكرام، أهلا بيكم في حكاية جديدة من حكايات الأصدقاء. اللي بيتعلم ما بيتعلمش ببلاش زي ما بيقولوا، وكل درس بتتعلمه من الحياة وبتاخد منه خبرة في حياتك لازم تدفع ثمنه. لازم تدفع ثمنه من سنين عمرك ومن أفكارك وأحيانا من كرامتك. والنهاردة معدنا مع حكاية جديدة من حكايات الأصدقاء. حكاية النهاردة وصلتنا في رسالة على إيميل القناة من صديقة القناة مدام نهلة. مدام نهلة بتقول في رسالتها: السادة المحترمين متابعين قناة ستوري، السيد الأستاذ حمزة محمود، أهلا بيكم وكل سنة وانتم طيبين. يمكن دي رابع أو خامس مرة أحاول أكتب لكم رسالتي، وفي اللحظة الأخيرة بلاقي نفسي بتراجع عن كده وبكتم حزني جوه قلبي وسري بخبيه جوايا، لكني بجد محتاجة أكشف لكم سر حياتي وأطلعكم على اللي شفته في عمري وعلى اللي قسيته في حياتي كلها. أنا يا سادتي يا كرام بنت عندي 27 سنة. بدأت قصتي اللي أنا بكتب لكم عنها لما مات أبويا فجأة كده، أما كان عنده 53 سنة بس كان في قمة نشاطه وحيويته وصحته، ولأن أبويا كان شخصية عامة وكان في منصب كبير قوي ومهم في الدولة، وكانت شخصيته شخصية عظيمة. كان إنسان حنون وكان صديق لينا أنا وإخواتي، عمره ما قصر يوم في حقنا ولا عمره ضايقنا مرة، وما سبناش في يوم ننام زعلانين أو متقدرين أو محتاجين أي حاجة. كل الناس اللي تعرف أبويا زعلت عليه لما مات، وكل الناس قالت عنه إنه عاش حياته نضيف القلب واليد واللسان. مش عايز أطول عليكم في الكلام عن أبويا، لكني عاوز أقول لكم إن بعد ما مات أبويا فقدت توازني لأقصى حد، فقدت السند وفقدت الصديق. مع إني إنسانة جامعية جميلة ومحبوبة من كل الناس اللي حواليا، وكمان كان ليا نشاط رياضي كبير وكنت متفوقة في الرياضة، وشخصيتي شخصية قيادية بشهادة الجميع، وكنت عشت فترة الدراسة في الجامعة من غير ما اسمح لأي شاب إنه يقرب مني أو أسمح لنفسي إني أدخل في أي علاقة عاطفية. ورفضت خطاب كتير يتمناهم بنات كتير زي، لكني رفضتهم وما حبيتش إني أدخل نفسي في متاهات الجواز قبل ما أتخرج، أو إني أتجوز لمجرد الجواز. كان نفسي إني أتجوز إنسان أحبه ويحبني ويفرض عليا رغبتي في الجواز، وابقى مش قادرة أبعد عنه وابقى محتاجاه في حياتي. ولأني إنسانة رومانسية بطبعي، بكتب شعر وبعزف موسيقى وبسمع أغاني وبتفرج على الأفلام الأبيض وأسود وبعيط عليها. حلمت في حياتي إنه يظهر بقى فارس شهم على حصان أبيض، فارس يحبني وأحبه ويبقى حنين عليا ويحميني ويبقى عاوزني لشخصي أنا، مش طمعان في أي حاجة، مش طمعان في الثروة اللي سابها لي أبويا أو في المركز اللي كان فيه أبويا، ولا في أي مصلحة تتحقق له من ورا منصب أبويا الكبير الله يرحمه بقى. وفجأة ومن غير مقدمات ظهر الفارس ده في حياتي. بعد ما مات أبويا بكام شهر ظهر الإنسان ده. كان زميل ليا في الشغل، طويل عريض وبيتفجر بالرجولة والشهامة. فضل يقرب لي بعد وفاة أبويا وحسيت إني مايلة ليه، وسمعني كلام حلو قوي كان نفسي أسمعه من زمان. وفضل يسهر الليالي يكلمني على التليفون ويقول لي إزاي هو متعلق بيا، وإزاي إنه إنسان محظوظ لأنه لقاني أخيرا في حياته، لأني بنت جميلة ومتدينة ومعرفتش شباب قبل منه. وكنت بسمع صوته بيعيط لما كنت بحكي له عن أبويا وعيط أنا كمان. كان بيحزن لحزني ويفرح لفرحي، ووعدني حبيبي إنه هيعوضني عن حنان أبويا اللي أنا فقدته، وأكد لي إنه أمنية حياته الوحيدة اللي بيتمناها من الدنيا كلها هي إنه يتجوزني وبس. لكن مشكلته هي إمكانياته المادية، لأن أهله مش هيساعدوه في الجواز زي ما قال لي، مع إنه ابن ناس محترمين وأغنياء
وعنده شقة كبيرة في منطقة راقية قوي، وعنده عربية محترمة. ولما لقيت نفسي غصب عني بحب الشخص ده ومش قادر استغنى عنه، وبقيت اعد الساعات عشان استنى مكالمة منه، لقيتني بقول له انت لازم تتقدم لي، وشجعته على كده. قلت له تعالى واخطبني، ووعدته اني هذلل كل الصعاب اللي هيلاقيها في طريق الجواز. وبالفعل اتقدم الشاب ده لأهلي، واهلي رفضوه طبعا للمرة الاولى. عمي قال لي انه الولد ده مش مريح، مش عارف ليه قلبي مش مستريح له، وقال لي ان يا بنتي اللي بيشتري بالرخيص بيبيع بالرخيص، وانتي مش عايزة تكلفيه اي حاجة، وعشان كده هو مش هيحافظ عليكي في حياته. لكني ما سمعتش كلام حد وما استجبتش للكلام ده، وصممت على اني اقبله، لاني ما اقدرش استغنى عنه وما اقدرش اعيش من غيره. وفعلا تمت الخطوبة، وارغمت امي بعد الحاح على انها تكمل له تمن الشبكة عشان نظهر في مظهر كويس قدام الناس. وصرفت كل الفلوس اللي معايا على تكاليف الجواز ومستلزماته اللي تخصني واللي تخصه هو كمان. وخلال مرحلة الاستعداد للجواز ابتديت ألاحظ شوية حركات غريبة في الإنسان اللي بحبه ده. كان بخيل قوي وما بيصرفش كتير، لدرجة إن أنا وهو لما كنا بنقف نجيب أكل أو شرب كنت أنا اللي بدفع. وكان في حاجة تانية، كان دايما بيفتح مواضيع غريبة، مواضيع متعلقة بخصوصيات الستات مش خصوصيات الرجالة. دايما يتكلم على أدق تفاصيل الست مننا، وحتى ميعاد الدورة الشهرية والهرمونات الأنثوية، وكلام كتير جدا ما أقدرش أحكي لكم عليه. وابتديت التمس له العذر في موضوع البخل ده، يعني هو في مرحلة تكوين نفسه وصعوبات في البداية في حياته. وفضلت سعيدة قوي في حياتي، وقلت هو أكيد إنسان ما عندوش تجربة عشان كده بيتكلم في المواضيع دي. ولقيتني بتساهل معاه في كل حاجة، زي ما أكون نايمة مغناطيسيا زي ما بيقولوا، وخضع لإرادته في كل حاجة بعد ما اتعودت عليه وحبيته بكل كياني وبكل مشاعري. وجه ميعاد الجواز وعملت حفلة كبيرة، حفلة هو ما دفعش فيها حاجة، أنا اللي دفعت فيها كل الفلوس. أخدت فلوس من عمامي ومن إخواتي وعملت الحفل اللي يليق بيا وبيه. وانتهى الفرح وأنا في قمة السعادة والفخر بالإنسان اللي حبيته والفارس النبيل اللي اتجوزته وفرضته على أسرتي. وقفلنا علينا باب واحد، أخيرا حققت حلمي وبقيت أنا وجوزي حبيبي في عش الزوجية وتحت سقف واحد. لكن يا فرحة ما تمت، أنا اتفاجئت مفاجأة عمري ما تخيلتها في حياتي ولا تخيلت إن أواجهها في عمري كله. أنا لقيت شخصية جوزي بتتحول بعد ما قفلنا علينا الباب. لقيت شخصية تانية معرفهاش، شخصية مختلفة عن شخصية الفارس النبيل اللي حبيته ابتدت تظهر قدامي وأنا لسه في فستان الفرح. لما لقيته بيبصلي بطريقة وحشة جدا وبيقول لي هو انت شكلك عامل كده ليه؟ انت المكياج بتاعك والفستان بتاعك وحشين جدا، منظر مقرف بصراحة. ايوه، عريسي قال لي كده اول ما اتقفل علينا الباب في اول ليلة من جوازنا. في ليلة فرحنا كان الكلام ده، وحسيت ان الدنيا بتلف بيا، حسيت اني دايخة وهقع من طولي. لكني فضلت متمسكة بالحلم الجميل اللي انا عايشاه، وفسرت الكلام اللي قالهولي انه مرهق قوي من حفل الجواز، وان اللي حصل له دوت بسبب الضغط العصبي اللي اتعرض له خلال الفترة اللي فاتت قبل الجواز زيه زي اي عريس في الدنيا. لكن اللي حصل في الايام اللي بعد كده اكد لي ان في حاجة غلط في حياة جوزي، في شخصية جوزي. بدأت ملامح شخصية جوزي التانية تظهر بشكل ورا التاني، كأن شخص بيقلع القناع عن وشه وبيظهر بوشه الحقيقي قدامي، وتظهر ملامحه القاسية وكوارثه الحقيقية. لقيت جوزي بيطلب مني طلبات غريبة جدا، بيطلب مني حاجة كده في علاقتنا الخاصة على السرير، زي كده ما يكون عاوزني ان اكون انا الراجل وهو الست، عاوزني اعمل معاه حاجات ما ينفعش تتعمل غير مع انسان شاذ. ايوه، كان بيطلب مني طلبات غريبة مش قادر افسرها لكم. ولقيته بيفجر في وشي قنبلة لما حكالي انه السبب في انه بيطلب مني الحاجات دي انه تعرض للاغتصاب على ايد مرات ابوه زمان، وانها كانت بتستغله جنسيا لفترة طويلة من حياته.
وطبعا اتصدمت صدمة عمري. هو ايه الكلام اللي بيقوله جوزي ده؟ هو ممكن واحدة ست تغتصب راجل؟ انا اول مرة اعرف حاجة زي دي. بعدين انا فكرتي محدودة عن الموضوع ده بحكم اني بنت متحفظة وتربيت تربية متشددة، ومعرفش ايه هو اللي بيتكلم عليه ده. واتفاجئت بعد كده يوم ورا التاني بطلبات جوزي ليا اللي ما ترضيش ربنا، اللي ما ينفعش ان راجل كامل الرجولة يطلبها ابدا، وخصوصا من واحدة ست. لحد ما حصلت حاجة غريبة قوي في تالت يوم جوازنا وانا وجوزي بنبتدي ان احنا هنعمل علاقة زي ما اي راجل وست متجوزين بيعملوها. فوجئت ان جوزي لابس تحت هدومي انا الداخلية. ايوه، لابس قطعتين هدوم داخلية في وسطه وقدام صدره. انا مش فاهمة بيعمل كده ليه، وايه الميول الانثوية اللي عنده دي. اتصدمت صدمة كبيرة وحياتي اتحولت لجحيم. كرهت الجواز وكرهت سنينه، وندمت على الخطوة اللي اخدتها في حياتي معاه. الشيء اللي بتصورتوش برضو اني بعد ما وقفت قصاد جوزي وقلت له انا مش هعمل اللي انت بتطلبه مني ده، ورفضت رفض تام، لقيت معاملته ليا بتتغير وابتدى يهني وما يتعاملش معايا الا بالاهانة والعنف والضرب. حتى في لحظاتنا الخاصة ابتدى يعاملني بعنف، حتى كرهني في الموضوع ده. ولقيته بيسألني على حاجات غريبة، لقيته بيسألني على مجوهراتي وميراثي من أبويا كده عيني عينك من أول 3-4 أيام جواز، وبيحاول إنه يستولى على أي حاجة معايا من فلوس أو مجوهرات. وما عداش حتى على جوازنا أسبوع ولا 2 غير ولقيتني إني بكره نفسي وبكره الدنيا، ولقيتني ابتديت أروح لدكتور نفسي، وابتديت أتناول المهدئات والمنوم وأنا لسه في شهر العسل، ما عداش على جوازي 3 أسابيع. وبدأ القلق يساورني والخوف يدخل قلبي لما لقيت جوزي بيتكلم معايا كلام غريب قوي عن الموت، وبيبشرني بإن أنا هموت قريب، وإنه مش هيلحق يورثني لأنه مش عارف حاجة عن فلوسي وأموالي وميراثي من أبويا. وهو عاوز يعرف كل ده بحكم إنه جوزي عشان يعمل حساب الظروف لو مت في أي وقت. أيوة يا جماعة، جوزي كان بيقول لي كده، كان بيتكلم معايا كده وهو لابس الهدوم الداخلية الحريم وقاعد قصادي. أنا كنت في كارثة كبيرة يا جماعة بين بخل جوزي وكلامه إنه عاوز يورثني، وبين عاداته الشاذة اللي بيعملها وطلباته الحقيرة اللي بيطلبها إني أعملها فيه، وهو راجل المفروض إنه يكون مكتمل الرجولة. ولقيته في يوم بيسألني سؤال غريب قوي، بيسألني أنا عاوزة أدفن فين بعد ما أموت عشان ينفذ رغبتي ووصيتي لما يجيني الأجل المحتوم. وللأسف الخوف استولى عليا. أنا كنت حاسة إن جوزي إنسان مش طبيعي، وإنه بكلامه ده بيمهد لي إنه ممكن يعمل فيا حاجة في يوم من الأيام. وابتدت المشاكل تكبر بيني وبين جوزي، وخصوصا لما لقيته فتح دولابي وسرق منه فلوس أنا كنت شايلاها في دولابي كانت في درجي. ولما واجهته بكده لقيته بيضربني، ودي طبعا كانت ليلتي الأخيرة معاه في عش الأحلام اللي أنا حلمته وما تحققش. وقضيت الليل كله وأنا بعيط وببكي على حالي لحد ما طلع الصبح، وقمت لميت هدومي وسبت بيت الزوجية بعد 35 يوم بس من الجواز. يا جماعة 35 يوم بس قضيتهم مع الإنسان الغريب ده اللي خدعني برجولته المزيفة وبشهامته، وقتلني ببخله وقتلني بأفعاله القذرة. ورجعت لأمي وأنا بعيط ومنهارة، وحضنتني أمي، خدتني في حضنها وهدتني. وربنا ما تخلاش عني يا جماعة، وقف جنبي أهلي وأصحابي وكل الناس اللي زعلوا قوي عليا بحكم إنهم عارفيني إني إنسانة كويسة وعلاقتي الكويسة معاهم. وتم الطلاق، واتنزلت للفارس اللي أنا كنت مخدوعة فيه اللي هو جوزي، اتنزلت له عن كل حاجة. ولقيت نفسي متطلقة وأنا لسه عندي 26 سنة من عمري. وابتديت أسأل نفسي بعد ما فقت من الكابوس اللي كنت عايشاه ده، ليه حصل لي كده؟ وإيه الغلط في اللي أنا عملته؟ وليه يبقى ده مصيري مع إنسان غريب وشاذ زي ده وبخيل البخل ده كله؟ ده أنا ما اتجوزتوش من الشارع، ده شاب المفروض إنه شاب محترم ومن عيلة محترمة وخريج جامعة، ووالده مكانته الاجتماعية ممتازة جدا،
حتى مرات أبوه اللي بيقول إنها كانت بتغتصبه وهو صغير كانت إنسانة محترمة جدا، وعمري ما شفت منها أي غلطة تأكد اللي هو بيحكي عليه ده. عمري ما كنت أتصور أبدا إن في الحياة نماذج واقعية زي جوزي ده كان ممكن أشوفها في السينما، إنما في الحقيقة عمري ما توقعت إنه يكون موجود شخص زي ده أبدا، وإنه يكون جوزي كمان. وللأسف اتعلمت متأخر وعرفت بعد الطلاق إن جوزي كان بيقول لأصحابي عني إن بالنسبة له فرصة، وإنه هيستفيد من الجوازة دي، وإنه عمره ما حبني، وإنه عارف إن أنا ورثة وعاوز يستولى على ميراثي. وعشان كده كان الحب والهيام والعياط معايا على التليفون كله من التكتيك بتاعه، من كتر الأفلام اللي بيتفرج عليها. عمري ما كنت أتصور إن هقع فريسة الإنسان زي ده، وهقع في خدعة كبيرة نسجها من خياله عشان يوقعني في شباكه ويورطني ويستولى على كل ممتلكاتي، ويبخ فيا سمه وينفذ فيا أمراضه النفسية. مرت سنة بحالها يا أستاذ حمزة على طلاقي من الإنسان ده. أنا ما اتجوزتش غير 35 يوم بس، ورفضت إن أرجع لشغلي عشان ما قبلوش تاني، ولا تكون لي بيه أي صلة ولا أي حاجة تفكرني بالماضي التعيس بتاعي في الأيام اللي عشتها معاه. واتنقلت لشغل تاني، والحمد لله اترقيت فيه وكبرت ودخلت مجتمع جديد، وأنا مخبية على الناس حقيقة إن أنا متطلقة، وده من أكتر الحاجات اللي مضايقاني من حياتي. أنا مش مخبية عليهم كده إن أنا مكسوفة من الطلاق، لا، لكن لأن أنا سني صغير وما اتجوزتش غير فترة بسيطة قوي، وأنا خايفة الناس تظن فيا حاجة وحشة، وخصوصا إن كلهم فاكريني بنت لسه ما اتجوزتش. ومع الأيام اتفاجئت مفاجأة كبيرة، اتفاجئت بشاب محترم جدا زميلي في الشغل الجديد. اتفاجئت بيه بيقرب لي وبيطلب مني إنه يجي البيت ويتقدم لي وعاوز يتجوزني. وأنا للأسف ما صرحتش حد بإن أنا مطلقة، وما صرحتش حد بموضوع جوازي الأولاني اللي ما استمرش غير 35 يوم بس، مع العلم إني فقدت عذريتي في الجوازة دي. وطريقة فقد العذريتي مش قادرة أحكي لكم عليها، لأنها ما كانتش بطريقة طبيعية أبدا زي أي زوجة ما بتفقد عذريتها على إيد جوزها، كانت بطريقة تانية خالص مش قادرة أوضحها لكم. وأنا دلوقتي في حيرة كبيرة يا جماعة. أنا بتمنى إني أتجوز الشاب الجديد اللي متقدم لي ده، لأنه إنسان محترم ومن عيلة محترمة، لكني مش عارفة أعمل إيه، وخايفة أصارحه باللي حصل لي وبموضوع جوازي الأولاني يبعد عني لما يعرف إني مطلقة وسبق ليها الجواز. وفي نفس الوقت مش هقدر أداري عليه الموضوع ده، ولا أقدر أخدعه ولا أقدر أغشه. أنا واقعة في حيرة كبيرة يا جماعة، والتجربة الأولانية اللي مريت بيها في حياتي دمرت لي حياتي، وخايفة كمان تدمر لي مستقبلي. وعشان كده بكتب لكم الرسالة دي. أنا زميلي في الشغل بيلح عليا كل يوم إنه عاوز يتقدم لي، وأنا ما بردش عليه رغم حبي ليه ورغم تقديري ليه، ورغم إني متأكدة إنه فعلا بيحبني ومهتم بي، لكن مش عارفة أرد عليه أقول له إيه. وعشان كده بعتلكم الرسالة دي، محتاجة منكم إنكم تنصحوني وتدلوني أعمل إيه، وتمدولي إيديكم وتنتشلوني من حيرتي ومن ضياعي اللي أنا فيهم، وتقولولي بالظبط أرد على العريس الجديد ده أقول له إيه، وأوضح له الحقيقة إزاي، وإزاي أضمن إنه ما يبعدش عني ويرفض الجواز مني لما يعرف إني ست مطلقة مش بنت بنوت. ببعت لكم الرسالة دي ودموعي على خدي وقلبي بيدق والحزن والحسرة مليين كياني، لكني بجد مش عارفة أعمل إيه. هستنى نصايحكم وتعليقاتكم. وقبل ما أمشي يا جماعة أنا عاوز أوجه نصيحة لكل بنت. أرجوكم يا بنات لما يتقدم لكم عريس اسمعوا كلام الناس اللي أكبر منكم، اسمعي كلام أبوك وأمك، لأن ليهم وجهة نظر أحسن من وجهة نظرك بكتير، وخبرتهم في الحياة بتحلهم يفهموا الإنسان اللي قدامهم أكتر منك. انت بتبقي مشدودة بدافع الحب والرغبة في الجواز، وبتبقى على عينيك غشاوة ومعمية باسم الحب، لكن الناس الكبيرة في العيلة بتبقى عارفة الحقيقة أكتر منك وقادرة تطلع عليها. أرجوكم اسمعوا يا بنات كلام اللي أكبر منكم، لأنهم قادرين يفهموا أكتر منكم وقادرين يقيموا الأمور أكتر منكم بكتير. ما تسمحوش لحد إنه يعمل فيكم زي ما اتعمل فيا.
أنا ما سمعتش كلام عمي لما قال لي إن الإنسان ده منظره مش مريح وإنه مش عاوز الجوازة دي. للأسف مشيت ورا قلبي، وفي النهاية أنا اللي ضعت لوحدي. وعاوز أشكركم جميعا من كل قلبي، وأسفة لو كنت طولت عليكم. لحد هنا ورسالة مدام نهلة انتهت، لكن حيرتها ما انتهتش أبدا، حزنها ما انتهاش. الهم اللي هي فيه والحيرة لسه عايشين جوه قلبها. محتاجة إجابة لسؤالها، تعمل إيه مع العريس الجديد؟ هتقوله إيه؟ وتصارحه إزاي؟ وتكمل حياتها معاه إزاي من غير ما تكون خدعاه ولا ضحك عليه؟ صديقتنا يا جماعة محتاجة إنكم تساعدوها وتمدوا لها إيديكم وتقولوا لها تعمل إيه بالظبط، وتجاوبوها على السؤال اللي محيرها، وتحلوا لها المعضلة اللي بتواجهها في حياتها. تكمل حياتها مع العريس الجديد إزاي، وتقول له إيه بالظبط، وتصارحوا إزاي. أنا عارف إنكم مش هتتخلوا عنها، وأكيد هتلاقوا لها حل. مفيش مشكلة في الدنيا ملهاش حل، وأكيد بإذن الله الحل ده هيجي على إيديكم، وهتكونوا انتوا السبب، سبب سعادتها، وسبب إنها تلاقي النور في نهاية الطريق، وتبدأ حياة جديدة مليانة سعادة وفرحة، وتنسى الماضي بكل حزنه وألامه. وقبل ما امشي عاوز اقول لكم اوعوا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. وفي النهاية عاوز اقول لكم الى اللقاء في قصة جديدة وحكاية جديدة من حكايات الأصدقاء. حكاية النهاردة خلصت، بس حكايات الأصدقاء مش بتخلص. لو حد منكم عنده حكاية يبعتها لنا، وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس.